العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقل لعبادي يقولوا التي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان للإنسان عدو مبينا ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم وإن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وربك أعلم من في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا قل الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف ذريتكم ولا تحويلا أولئك الذين يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا كم من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذبوا بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخفيفا إذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي رأيناك إلا فتنة للناس وشجرة الملعونة في القرآن ونخبئهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت عليه إن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال فمن تبعك من فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت من بصوتك واجلب إليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا ربكم الذي يجزي لكم الفلك في البحر تبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إليه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر ويرسل عليكم حاسبا ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقنا من الطيبات فضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله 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 أستغفر الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يوم ندعو كل ناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابه ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وضل سبيلا إن كانوا يفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره إذا لاتخذوك خليلا ولولا ثبتناك لقد اتخذت عليهم شيئا قليلا إذا لذقناك ضيف الحياة وضيف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا إن كانوا يستفزونك من الأرض ليخرجوك منها
إذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبسط ربك مكانا محمودا وقل ربي أدخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا نمنا للإنسان أراد ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا والكل يعمل ولا شاكلة وربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ولن شئنا نذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك أن فضله كان عليك كبيرا قل لأن اجتمعت الإنس والجن ولا يأتوا بمثل هذا القرآن ولا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض زهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا وكانوا نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوءا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالملائكة كبيرا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن رقيك حتى تنزل علينا كتاب نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا الله أكبر سمع الله لمن حمدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم